أهلا ومرحبا بمتتبعي قناة قراويمات وكذلك صفحة قراويمات على الفيسبوك. إذا لازلنا مع تصحيح سلسلة تمارين الجذور المربعة لغاسين كاري ثالثة إعدادي. Simplifie les nombres suivants. On commence par le nombre A, la racine carrée de 32, moins 5, la racine carrée de 8. إذا باش نبسط هذه الكتابة simplifie كتعني بسيط. كنفككو هاد الأعداد إما كنديرو على شكل أس 2 أو جدا عددين. مثلا 32 ما كاينش شي عدد كنضربو في نفسو 32 إذا كنفكر جدا 16 في جوج، والتفكيك ديال 8 هي 4 في 2. مفهوم؟ وكنطبقوا القاعده المواليه. القاعده اللي غنطبق من بعد هي الا كان عندي لا راسين كاري دو ا فوا بي، الا كان عندي هنا الجذر كناخذ كل عدد بالجذر ديالو. يعني هنا الجذر داخلين ليه ا في بي، هنا الجذر ديال ا بوحدته والجذر ديال بي بوحدته. داكشي اللي غادي ندير هنايا. اون فا اكريغ لا راسين كاري دو 16 فوا لا راسين كاري دو 2 موان 5 لا راسين كاري دو 4 فوا لا راسين كاري دو 2. مزيان. فاش كتفكرنا هاد 16 كتفكرنا في 4 أس 2. ممكن نديرو لا راسين كاري دو 4 أو كاري فوا لا راسين كاري دو 2 موان 5 لا راسين. هاد 4 هي 2 أس 2. علاش كنديرو أس 2؟ باش نحذف هاد الجذر والأس باش نبسط أكثر. أوكي. ماتنون كنطبقو القاعدة موالية. لا راسين دو أ كاري. شنو هي لا راسين دو أ كاري؟ إلا كان هاد أ موجب توجور إيكال أ، يعني كنبسط. إلا كان عندي الجذر والأس 2 كنحذفو هاد الجذر والأس وكيبقى لي هاد العدد الموجب أ. داكشي اللي غادي نديرو. لا راسين دو 4 كاري إذا كتبقى عطينا 4 جذر مربع 2 ناقص 5. هنا راه كاين ضرب ردو البال، الجذر كيمشي مع الأس كتبقى 2 جذر مربع 2. نحسب فقط. إذا كتعطينا 4 جذر 2 ناقص 5 في 2. كنحسبو هاد الجدة هي 10 جذر مربع 2. اشنو كنلاحظو؟ اون بو فاكتوريزي باغ لا راسين كاري دو 2. يعني هاد جذر 2 كتعاود جوج المرات. ها هي كنديرو التعميل. كيفاش كنديرو لا فاكتوريزاسيون؟ تنكتب داك العدد اللي كيتكرر اون سول فوا وتندير الاقواس. بقات ليا 4 موان 10 4 موان 10 و 4 موان 10 هي موان 6 لا راسين كاري دو 2. وفوالا لا سامبليفيكاسيون دو ا. اوكي. فوالا اون باس ماتنون ا سامبليفيي بي كتساوي جذر مربع 12 زائد جذر مربع 27 ناقص 2 جذر مربع 48. اذا غادي نديرو لا سامبليفيكاسيون دو بي. غنبداو بي. باش نبسط هاد العدد بي كنركز على هاد الاعداد اللي داخل الجذر، كنحاول نفككهم الى جداء عددين. نبداو بهذيك 12 ممكن ندير 12 6 في 2 او 4 في 3. غادي نختاروا 4 في 3 على حقاش هاد 4 كاين أس 2 ديالها. اوكي. زائد 29. هاد 27 هي 9 في 3 ناقص 2. لاحظوا معايا مزيان، خرجت لينا هنا 3 خرجت لينا هنا 3. نفكر ناخذ الوسخ ديالي ونقسم 48 على 3. وإلا قسمت 48 على 3 غتعطينا 16 مضروبة في 3. اوكي. ماتنو غنطبقوا ديك القاعده السابقه. كل عدد ندير ليه الجذر ديالته بوحدو. الا كان الضرب عندي الحق ندير بحال هكذا. جذر 9 وجذر 3 بجوجهم داخل الجذر عندي الحق ندير جذر 9 في بوحدتها، جذر 3 بوحدتها. نفس الشيء جذر 16 بوحدتها وجذر 3 بوحدتها. مزيان. كاين بعض الاعداد اللي غيمشي لهم الجذر مربع ما غيبقاش عندهم الرمز ديال الجذر. شنو هما جذر 4 لان 4 هي 2 أس 2، وجذر 9 لان 9 هي 3 أس 2، وجذر 16. اذا ديريكتومون نقدر نكتب هنايا 2 جذر مربع 3. جذر 4 هي اللي عطاتنا 2. جذر مربع 9 هذه غيمشي لها الجذر، وكنبحث على العدد اللي كنضربو في نفسو يعطينا 9. العدد الموجب هي 3 جذر مربع 3 ناقص. وهاد جذر 16 شنو غتعطينا؟ غادي تعطينا 4 جذر 3. من جبنا جذر 4 لان 4 أس 2 هي 16. كنطبقوا هذيك القاعده دائما. راه كنبسطوا شويه. مثلا جذر مربع 16 هي جذر 4 أس 2 وكيمشي هذا الجذر مع الأس كتبقى 4. جذر 9 هي ماذا؟ هي جذر 3 أس 2 كيمشي هذا الجذر مع الأس كتبقى 3. داكشي اللي درنا فقط هنايا. مفهوم؟ وجذر 4 ايضا. جذر 4 هي هاد 4 هي جذر 2 أس 2 كيمشي هذا الجذر مع الأس وكتبقى 2 باش نبسطو أكثر. إذا دابا شنو لاحظ معايا هنا؟ كاين واحد الضرب، كاين واحد العدد كيتكرر. شنو هو داك العدد اللي كيتكرر؟ هو لا راسين كاري دو 3. كنديروه كذا مثلا، نديرو في اليمين وفي اليسار بحال بقات ليا 2 بلس 3 موان بقات ليا راه 2 فوا 4. خصني نرد البال. 2 في 4 8. نحسب باش نبسطو. 2 زائد 3 5 و5 ناقص 8. 5 ناقص 8 هي ناقص 3 جذر مربع 3. إذا هذا هو التبسيط ديال العدد ب. إذا نبسطو دابا العدد سي فيه جذر 18 ناقص 2 جذر 32 زائد جذر 2. فهمنا دابا هاد الأعداد 18 و 32 و 2 هما اللي كنفكك. 18
هي ممكن ندير 18 6 مضروب في 3 وممكن ندير 9 مضروب في 2. فين هي اللي غادي نختار؟ غادي نختار ديك اللي فيها شي عدد كاين أس 2 ديالو، هي هذه على حقاش 9 هي 3 أس 2. إذا غادي نختارو 9 مضروب في 2 ناقص 32 درناها عدة مرات هي 16 مضروب في 2 مزيان، زائد هاد جذر 2 ما عندي ما نفكك فيها كتبقى جذر 2 نقدر ندير حد. اوكي غادي هاد واحد لان الاغلبيه كاينسه في التعميل هاد واحد تنزيدو ملو باش ما نساوه. اذا غادي ندير دابا لا غاسين كاري دو 9 فوا لا غاسين كاري دو 2 موان كل وحده كنعزل الجذر المربع ديالها على حقاش عندنا الجداء. اوكي بلس 1 لا غاسين كاري دو 2. لا غاسين كاري دو 9 فين هما الاعداد اللي ما غيبقاش عندهم الجذر ديما خصني نفكر فيهم. كاين جذر 9 غادي هي 3 وجذر 16 هي 4. اذا غادي تعطينا 3 لا غاسين كاري دو 2 موان 2 فوا 4 لا غاسين كاري دو 2 بلس 1 لا غاسين كاري دو 2. اذا واحد العدد كيتكرر هذا كيتسمى لو فاكتور كومان، يعني ممكن ندير التعميل. اشنو تندير دابا؟ هذاك العدد اللي كيتكرر كنديرو في اليمين او اليسار كنشوف داكشي اللي بقى. كاينه 3 ها هي 3 كاينه موان ونحسب 2 فوا 4 8 بلس. علاش زدت هاد واحد؟ لان كاين اللي ما تينساش كيدير 3 ناقص 8 ووقف راه 1 جذر 2 ندير ليه ديالو 1. كنحسبوا دابا نبداو بالاعداد الموجبه 3 زائد 1 4 4 ناقص 8 و4 ناقص 8 الفرق كنديرو ناقص وكنديرو 8 ناقص 4 هي 4 وما نساوش لا غاسين كاري دو 2. اوكي فوالا la racine de racine carrée 150 moins la racine carrée de 96. كاين عندنا هنا اعداد كبار شويه 150 و 96. نفترضوا انا ما عرفتش التفكيك ديال 150 غادي ندير هاد 150 في الوسط ديالي. الطريقه اعطيني جداء عددين كيعطيونا 150 كتبان لي هنا 15 وهنا صفر يعني من المضاعفات 10 هي 15 نضربها في 10. اوكي مزيان. اشنو كندير هاد 15 في 10 اعطيوني جداء عددين كيعطيونا 15 هي 5 في 3 ها هي 5 في 3. اعطيوني جداء عددين كيعطيونا 10 نعم 5 في 2. راه كنبحث على شي عدد كنضربو في نفسه ها هو 5 في 5 5 في 5 25 و 3 في 2 6. اذا التفكيك ديال 150 هو 25 في 6. خرجت لينا هاد 6 كناخذ هاد 96 نقسمها على 6 اذا 96 هي 16 في 6. اذا التفكيك ديال 250 هي ماذا؟ هي 25 و25 راه معروف الجذر المربع ديالو هو 5 أس 2 و96 هي 16 مضروبه في 6. اذا هاد الخطوه الاولى دوزناها. دابا الخطوه الاولى ديال التفكيك دازت كنديرو دابا كل وحده نعزل ليها الجذر ديالها جوج جذر مربع 25 في جذر مربع 6 نعم ناقص جذر مربع 16 فوا لا غاسين كاري دو 6. فوالا ميتنون جو كالكول لا غاسين كاري دو 25. لا غاسين كاري دو 25 سي 5 او كاري يعني 5 2 فوا 5 لا غاسين كاري دو 6 موان لا غاسين دو 16 سي 4 4 لا غاسين كاري دو 6. جو فاكتوريز وعمل داك العدد اللي كيتكرر جو فاكتوريز باغ لا غاسين كاري دو 6 رد البال كتبقى 2 فوا 5 سي 10 moins 4 et 10 moins 4 tout simplement. Voilà maintenant on passe à simplifier E. نبسطوا هذا العدد E تتبان لي واحد الكتابه طويله فيها جذر 20 جذر مربع 125 جذر مربع 80 جذر مربع 45. اوكي فوالا ها هي كتبناها هنايا. دونك هنا خصني غير نفكك 20 راه باينه 20 التفكيك ديالها هي 4 في 5 سي لا غاسين كاري دو 4 فوا 5 موان 2. التفكيك ديال 125 راه هي 25 في 5 سي 25 فوا 5 والتفكيك ديال 80 هي 16 في 5 سي 16 فوا 5 والتفكيك ديال 45 هي 9 في 5 موان 3 لا غاسين كاري دو 9 فوا 5. فوالا دابا فهمنا التفكيك. دابا نقدروا نبسطوها ديريكتومون كتعطينا لا غاسين دو 4 هي 2 او كاري 2 او كاري فوا لا غاسين كاري دو 5 موان 2 لا غاسين دو 25 هي 5 أس 2 نربحوا الوقت نعوضوها ب 5 أس 2 وما نساوش راه كاين اللي تينسى هذا الجذر هذا. اوكي زائد راه جذر 16 هي 4 أس 2 كاين اللي كيدير في 5 وراه كاين جذر خصك تنتبه مزيان وتركز ناقص 3 جذر مربع 9 هي 3 أس 2 في جذر مربع 5 مزيان. كتلاحظوا دابا لا غاسين كاري دو 5 كاين بعض الاعداد اللي غنحذف لهم الاس والجذر. كاين هادو اللي فيهم الاس والجذر بتعطينا 2 لا غاسين دو 5 موان الجذر والاس مشى في هادي بتعطينا 2 في 5 وما نساوش لا غاسين كاري دو 5 بلس مشى الجذر ديال هادي والاس كتبقى لا 4 لا غاسين كاري دو 5 اي موان 3 فوا 3 لا غاسين كاري دو 5. جو فاكتوريز وعمل بواحد العدد وفي نفس الوقت نحسب دوك الجداءات. هاد لا غاسين كاري دو 5 هو اللي كيتعاود شنو بقات لي هنا 2 موان 2 فوا 5 سي 10 بلس 4 بوحدتها هنايا موان ولكن هنا 3 فوا 3 سي 9. اوكي سيتادير ريغال لا غاسين كاري دو 5 راه كاينه هنايا. نحسبوا بشويه على هنا كاين الاعداد الموجبه 2 زائد 4 هي 6
6 ناقص، والأعداد السالبة 9 زائد 10 19. أوكي، عندنا دابا جا فرق عددين مختلفي الإشارة، كنديرو جذر 5000 باقية، و 19 ناقص 6 هي 13. واش غندير 13 ناقص 13 شكون اللي كبير؟ 19 الإشارة ديالته هي اللي كتغلب، ناقص 13 جذر مربع 5. نبسطو هاد الكتابة اف. اون سامبليفي ماتنون اف. فوالا اف فوالا. دونك نطبقو واحد القاعدة ديال القسمة. إلا كان عندي واحد الكسر، شوفوا مزيان، إلا كان عندي لا غاسين A sur B، إلا كانت قسمة بحال هكذا بحال الضرب، يعني نقدر نفرق هاد الجذر عليهم بجوج، ندير جذر A على جذر B. شوفوا A على B كاين بجوجهم داخل الجذر، نقدر ندير جذر A وندير هاد القسمة بوحدها على جذر B. داكشي اللي غادي نديرو هنايا. دونك هاد لا غاسين كاري دو 8 غادي نديرو 2 لا غاسين كاري دو 8 sur لا غاسين كاري دو 27 moins 5 la racine carrée de 32 sur la racine carrée de 300 plus la racine carrée de 2 sur la racine carrée de 3. اوكي، ما درنا والو، غير درنا كل جذر بوحدتها باش تفهموا مزيان. نفكك دابا كل حاجه بوحدتها. 2 لا غاسين دو 8، 8 هي 4 في 2، غنديرو 4 فوا 2، و 27 هي 9 في 3، غادي نديرو 9 في 3. مزيان، هذه دازت. 32 عدة مرات درناها، هي 16 مضروب في 2، عقلوا عليها. و 300 و 400 و 500 و 600 خرج فيها 100، هي 100 مضروب في 3. 300 هي 100 مضروب في 3. علاش درنا 100؟ لأن 100 ممكن نديرو 10 أس 2 باش نبسطو أكثر. هذه ما عندي ما ندير لها ثاني الضرب، يعني عندي الحق كل وحدة نعزل لها الجذر ديالها. هاد الجذر 4 هي ماذا؟ جذر 2 أس 2 في جذر مربع 2. لا غاسين كاري دو 9 جذر مربع 9 ممكن نعوض 9 ب 3 أس 2. علاش؟ باش نحذف هذا الجذر والأس باش نبسطو أكثر، وما نساوش الجذر ديال 3 راه باقية. اوكي، موان 5 لا غاسين كاري دو 16 باش غادي نعوضو 16 صحيح 4 أس 2. واش غادي نكتب 2 ولا جذر 2؟ راه هاد 2 داخل الجذر، يعني راه باقي لها الجذر ديالها. اوكي، وجذر 100 شنو؟ واش كاين شي عدد كنضربو في نفسو يعطينا 100؟ واش 50؟ لا ماشي 50، 10 أس 2 صحيح. اوكي، جذر 10 أس 2. واش غادي ندير 3 ولا جذر 3؟ شوفوا هذا الجذر باقي هنا 3، بقى ليها الجذر، اذا ما عندهاش أس 2 غتبقى 3. هذه ما ندير لها جذر 2 على جذر 3. اوكي، غادي نكملوا بطبيعه الحال. هنايا كاين بعض الاعداد اللي غيمشي لهم جذر الاس، كاينه 2، هذه بتعطينا 2 ندير الكسر 2 لا غاسين كاري دو 3 sur 3 لا غاسين كاري دو 3 موان 5 فوا هاد الجذر 64 غيمشي للجذر الاس. شنو غتبقى ليا؟ غتبقى ليا 4 لا غاسين كاري دو 2 sur 10 لا غاسين كاري دو 3 بلس شنو قلنا هنا؟ ندير 1. راه بانت ليا جذر 2 على 3 كتكرر، ندير لك 1 باش ما نساوش. اوكي، غنكملو هنا بطبيعة الحال. دونك ايكال اكوا ايكال. دونك هنايا شوفوا معايا مزيان، غادي تعطينا 2 فوا 2 4 sur 3. هنا لا غاسين دو 2 هنايا. اوكي، 4 sur 3 4 sur 3 لا غاسين دو 2 sur لا غاسين دو 3. الاولى غادي تعطينا 4 على 3 جذر 2 على جذر 3 ناقص. اوكي، غنشوفوا دابا هذيك الاخرى اش غتعطينا. هذه شنو غتعطينا؟ 5 في 4 20 على 10. 20 على 10 جذر 2 على 3. ها هي غنديروها هنايا 20 على 10 جذر 2 على جذر 3 زائد هذيك الواحد اللي غادي تبقى جذر 2 على جذر 3. كنلاحظوا بان ماتنون جو فاكتوريز نعمل بجذر 2 على جذر 3 ونفتح قوس نشوف شنو بقى. بقات لي 4 على 3 4 على 3 ناقص 20 على 10 هي 2 زائد 1. مزيان، نبسطو اكثر، نسبق هاد ناقص 2 زائد 1 هي 4 على 3 ناقص 1، وممكن هادو نجمعوهم في جذر 1 جذر 2 على 3. اوكي، نوحد المقام 4 على 3. المقام اللي ما عندوش مقام كندير له 1، كنضرب هذه في 3 وهذه في 3 كتعطينا 3 على 3 جذر 2 على 3 و4 ناقص 3 كتعطينا 1 على 3 جذر مربع 2 على 3. اذا هذا هو التبسيط ديال هذا التعبير او.